بس اقسم بالله هذا الكلام لكم موجه، وراح انشره بالفيس حتى يتأدبون البقيه. اي طالب مدرسه اشوفه بالبليار اوقفه شغل. تروحون تدرسون، ساعدوا ابهاتكم وامهاتكم، والوقت صعب والبلد يعثر، محتاجكم البلد، البلد محتاجكم ولدي. ولكم هذول الحشد الشعبي، هذول الابطال كلهم قد عمركم، جاي يقاتلون ليل ونهار، شوفوا يستشهدون دفاعا عنك حتى انت يوفر لك الجو حتى تدرس. ما قال لك الكتب هنا معلقها بحزامك وجقارتك هاي راح تحرق اصابعك. ما يجوز، غلط يا اخي. طامة كبرى، مو واحد واثنين، بيكم حوالي هسه اكثر من 60 واحد. غلط. توجيه الى كل مدراء الاقسام، اي صاله بليار في المحافظة تفتح تستقبلها طالب، شيلوا ابو الصاله حطوه بالسجن، عرضوا امره على السيد القاضي. وكلكم تروحون لاهلكم، وعيب ما تليق بكم، وانتم ناس اشراف ولد حمايل، ابهاتكم ما يدرون بيكم تلعبون بليار. تارك المدارس، تاركين المدارس. ما راح اتخذ اجراء اللهم.